السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة شيف منيرة. اليوم باش نوريكم طريقة تحضير كسكسي قمح بالخضرة. هذه أكلة زمنية وبنينة برشا. ونبداو تو. أول حاجة ناخذ طنجرة نحطو فيها فنجان زيت زيتونة، وناخذ قرينات فلفل بعد ما غسلناهم، نشقوهم هكا طريف بجنب ونحطو فيهم شوية ملح ونقليوهم باش يخرجوا الفيحة متاعهم في الزيت. تو بعد ما تقلاو نطلعوهم ونحطوهم على papier في الصحن. وتو نحطوا قرنات فلفل مشطة بعد ما غسلناهم وقطرناهم. بالنسبة للفلفل هذايا سبق وريتهولكم في الصيف فاش طريقة تحضيره وتشيحه، وراهو الفلفل هذا يبنن برشا كسكسي بالخضرة ونعديو بيه الكسكسي يتم يقرمش. بعد ما يتقلي نطلعوه نخليوه منه شوية في الزيت باش يسيب الفيحة متاعه في الكسكسي. توا نزيدو عليهم 3 بصلات بعد ما قشرناهم وغسلناهم قطعناهم خشن شوية. نكملو نزيدو عليهم صحفة فول وصحفة حمص منفخ، راس مقشر كيما هكا ومقصص رونديلات، زعرق سفناريا كيف كيف بعد ما قشرناهم وغسلناهم قسمناهم على 2. ونحركوهم شوية كيما هكا ونخليهم يدوروا مع البصلة في الزيت. وبالنسبة للفول راني كل كعبة فول نحيل هكا راسها بالسكينة باش تطيب فيسع ويدخل فيها اللفاح. تو بعد ريجيم زمان نزيدوا عليهم مغرفة كبيرة طماطم معجونة، مغرفة كبيرة هروس، مغرفة كبيرة فلفل مرحي، مغرفة كبيرة كركم، مغرفة صغيرة فلفل أكحل، ومغرفة صغيرة ملح. تو نصب عليهم كاس ماء ونحلوا البهارات كل مع بعضهم بالطريقة هذه. وراهو بالنسبة للكسكسي بالخضرة راهو يحب الفاح خاطر الخضرة تشرب برشا فاح. تو نزيدوا عليهم برج قرع وشوية كرنب وكعبة باذنجان صغيرة مقصوصة في زوز بعد ما قشرناها وغسلناها، وزوز كعبات بطاطا. نحركوهم شوية كيما هكا ونخليو طمطومة تدور. ونقعدوا كل فترة نتفقدوهم ونحركوهم. في نفس الوقت نمشيو نحضروا الكسكسي قمح متاعنا. ناخذوا 400 جرام كسكسي قمح، نزيدوا عليهم غرفة صغيرة فلفل مرحي وشوية زيت وشوية ماء، ونحركهم كلهم مع بعضهم حتى الكسكسي يشرب الفحم متاعو. وبعد نحطوه فوق الكسكاس ونخليه يفور. تو بعد تقريبا 4 دراج من اللي دارت الطمطومه نحركوه شوية كيما هكا. شوف ما شاء الله كي شوية الخضرة تشهي. نزيدو عليهم 1.5 لتر ماء سخون نمرقوهم بيهم ونحركوه شوية كيما هكا، ومن بعد نرجعو الكسكسي يفور. تو بعد تقريبا نص ساعة نهبطوا الكسكسي نتاعنا ونحطو تحته شقاله ولا صحن كبير ونمرقوه بزوز لوشات من المرق نتاعو. تو نحركوه شوية كيما هكا ونرجعوا الكسكسي يفور فوق الطنجره. تو بعد نفي الساعة نتفقدوا الكسكسي نتاعنا، نحركوه كيما هكا، ومن بعد نهزوا الكسكاس ونصبوا كل المرقاز اللي عندنا وشوية من اليدام باش يسيب الفيحه نتاعو في المرق. وراني نحط المرقاز في الاخر باش المرقاز ما يتهراش بالتغليه. وتو نخليه يغلي مده دريجين من زمان، ومن بعد نسقيو الكسكسي نتاعنا. نحركوه شوية كيما هكا بالمغرفه، وتو نغطيوه بمنديله باش الكسكسي يقعد يشرب في عقله. وبعد نطلعوا فطورنا وتاكلوا بالشفاء والهنا.